السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة. الآن بين نسمات الهواء العليل البارد ومن أسفل ستار العلم وستار المعرفة أقدم لكم أجمل سلام مني والذي يفوح منه رائحة الورود العطرة. نبدأ حلقتنا بالصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. معانا لما من المغرب صديقتنا الغالية بتقول: السلام عليكم. حلمت انه جالي اتصال هاتفي من امرأة هي في الحقيقة ام البنت كانت صديقتي، وهذه المرأة من زمان لم اراها تقريبا سنة، لكن علاقتي بها كانت طيبة واحبها في الله لانها امرأة طيبة وسلوكها حسن ومتدينة. رن علي الهاتف ولما جاوبت وجدتها هي، وفتحت بعد ما سألت عن صحتي وأحوالي. قالت لي: مبروك عليك الخطوبة. ثم انقطع الاتصال واستفقت. شكرا أم يوسف، بارك الله فيك. انتهى الحلم. خير يا لما بأمر الله. ده حبيبتي سماع أخبار سعيدة، ربما إن عريس قادم في الطريق وهيكون أخلاقه حميدة وهتفرحي بيه بأمر الله، والله أعلم. معانا حلم تاني اللمة من المغرب بتقول: رأيت إني أطبخ طماطم مطحونة وأنتظرها حتى نضجت وكانت هتتحرق، وحطيت مية واستوت ثم طفيت عليها النار. انتهى الحلم. ده رزق انت منتظراه يا لما، أو مناسبة سعيدة قادمة ليكي وكانت على وشك الانتهاء، لكن ربنا إن شاء الله هيسترها والأمر هيعدي على ما يرام. وخير يا حبيبتي بأمر الله. أحلامك كلها جميلة يا لما وربنا يحققها لك ويبعد عنك كل شر يا حبيبتي، اللهم آمين. معانا أم عمرو من سوريا بتقول: حلمت بوالدتي المتوفية، راح أنا وهي عرس، بينما فتنا راحوا المعازيم وضيفونا بالعرس. وأنا وأمي أكلنا ما بتذكر في كبة مشوية. قالت لي: خبي حصة لأختك، في خير قادم ورزق وأخبار سعيدة، وأمك تريد أن تعطي منها لأختك. ربنا يا رب يقدر لك الخير يا أم عمرو، ودايما الرزق عندك بأمر الله، والله أعلم. معانا إسراء حامد من المنصورة عزباء بتقول: السلام عليكم. والدي حلم إن جدي وابن عمه بيدهنوا أعمدة الإنارة اللي قدام بيتنا، وإنه جرى جايب عمال تشتغل وتودي حاجة الأرض بدل المعدات، وبيقول إن الناس سترزق. ومامتي عاملة لهم غدا وكان قراميط كبيرة جدا، وبابا بيقول لمامتي بسرعة شوية، فجدي قال على أقل من مهلها. جدي ده متوفي هو وابن عمه. تمام. بص يا حبيبتي، والله أعلم، ده رزق كتير داخل عليكم، وربما من هناك بشرى بخطبة، ولكن تيسروا في أمر هذا الشخص، لأن رؤيا الأراميط شخص مخادع وملوش ملكة، احذري. وجدك بيقول تمهلهم في الأمر، ما تستعجلوش، والله أعلم. معانا آلاء بتقول: حلمت ان جارتي كانت عندي في البيت، طلعت البلكونة اتلقيت البحر مقلوب دوامات، بس الشمس سطع على البحر وشكلها جميل. ندهت على جارتي علشان تيجي تتفرج عليها، وانا وهي قعدنا نلم الغسيل. اتلقيت ابن جارتي اللي فوق قاعد على الحبل وامه تحت، وانا بقول مش خايفة على ابنها. راح ابنها وقع في الشارع وانا قعدت اعيط عليه بحرقة، وقع في مياه متسخة، وبقول ده شكله مات، علما ان انا وجارتي بينا مشاكل. بصي يا آلاء، فعلا هو الحلم بيقول ان في خلاف، والله اعلم هيحدث بينك وبينها، ولكن هيزول لسطوع الشمس على البحر المقلوب وهتفرج عليكي، ولكن احذري هذه المرأة يا آلاء، والله أعلم. عايزين يا جماعة نتكلم عن حق الجار. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت إنه سيورثه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه. حسنوا علاقتكم يا جماعة بجيرانكم، حبوا بعض لأنه أقرب من الأهل، والرسول وصى عليه. ليه الأذية؟ تحابوا، تصافحوا. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. صدقت يا رسول الله. أرجو أن تكون عامة الفائدة عليكم جميعا، والقادم أفضل بإذن الله، والله المستعان.
ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.